سلسلة 5 لصحتك، سلسلة كده ابتديتها بعد ما نزلت فيديو في آخر 2022 وعمل تفاعل رهيب، والناس واضح إن هي مهتمة جدا بموضوع الصحة، فقررت إن أنا أبتدي كده سلسلة بعنوان 5 لصحتك، بشارك فيها حاجات تطبيقات عملية كده نعملها. أنا عملتها شخصيا، أنا مش طبيبة ومش متخصصة في الصحة، أنا إنسان عند سن ال40 قرر إن هو يحط أولوية كده إن صحته تبقى هي الأولوية من سن ال40 لسن ال50 لو في العمر بقية، وبقالي 7 سنين شغالة على الموضوع ده. ففي السلسلة دي أنا هشارك الحاجات اللي أنا شخصيا عملتها. احد الحاجات اللي عملتها كان ان انا اتعلمت او فهمت يعني ان انا مخنا عنده هرمونات واحماض معينه بتبقى موجوده فيه. لما الهرمونات والاحماض دي ما بتكونش موجوده بشكل متوازن وشكل فعال، النتيجه ان احنا بيجي لنا اعراض، والاعراض دي ممكن ان احنا نفهمها غلط ونتخيل ان احنا مرضى. انا الموضوع ده ابتدى معايا كان في 2016، وكنت ملاحظه كده ان انا عندي حاله من الخمول الرهيبه والكسل. كل يوم برجع من الشغل بقول لنفسي هلعب رياضه او هعمل اي حاجه مفيده، وبلاقي نفسي ما عنديش اي طاقه خالص اعمل اي حاجه. بقعد على الكنبه يا دوبك ممكن بحضر مثلا غدا اولادي ولو محتاجين حاجه، وانتهى. ما بعملش حاجه غير ان انا فعلا قاعده، ولا قادره اركز في حاجه قوي، ولا قادره اقرا. حتى لو اتفرجت على فيلم او مسلسل انا مش مركزه وحاسه ان انا مرهقه وعلى طول مجهده. وقتها انا تخيلت ان انا كده مريضه، وابتديت افكر ان انا اروح اكشف، وحاسه ان انا قلقانه قوي ان انا اكشف. المهم ان انا في الوقت ده رحت حضرت ورشه عمل كانت اسمها الهابينس بازل. المدربه بتاعتها شاركت معانا زي كويستشنير كده، استقصاء كده، وطلبت مننا ان احنا نحله. واحنا لما حلينا الاستقصاء ده فهمت منه ان انا عندي نقص في حمض معين في مخي. الحمض ده اسمه الجابا، والحمض ده نقصه هو السبب الحاله اللي انا فيها. بعديها ده كان في ورشه العمل. بعديها انا دورت على الانترنت لما روحت ايه معنى الحمض ده، وايه اللي الواحد ممكن يعمله عشان يقدر يتغلب على نقص الحمض ده. لقيت ان هي ممكن التغلب عليه ممكن برياضه خفيفه، او ممكن ان الواحد يزود شويه مثلا المكسرات او الدهون في اكله، وممكن الواحد يزود مثلا الطماطم والبروكلي. ابتديت ان انا افهم ان هي في شويه ارتباطات كده ما بين الرياضه اللي انا بلعبها او مستوى النشاط اللي انا فيه او الاكل اللي انا باكله وحالتي الصحيه. انا وقتها ما كنتش عامله الربط ده وما كنتش عندي الوعي ده. الكلام ده كان في 2016. وقتها بقى ابتديت ان انا يعني ادخل بقى ان انا اكل دارك شوكليت، حتى الشوكولاته الغامقه مثلا كانت احد الحاجات اللي بتزود الحمض ده. فابتديت اول حاجه افهم ان انا يعني كأن بقى استراتيجي انا بعملها واستراتيجيه بعملها، ان انا اول ما بلاحظ عندي حاجه كانها مش تمام، انا مش تمام، حاله انا مش تمام، بس بقوم عامله الاستقصاء ده وبقول لنفسي انا الاول اتاكد ان كأن الهرمونات والاحماض والفيتامينات اللي في جسمي هي تمام. يعني مثلا بعمل فيتامين دي واعمل تحاليل، اعمل الاستقصاء ده واعمل تحاليل. لو انا كده كأن الدنيا تمام، يبقى انا ابتدي اشوف ايه اللي ممكن بقى اروح اكشف عند طبيب. بس الاول زي ما المره اللي فاتت في 5 لصحتك انا شاركت ان احنا نعمل البودي سكان، واديت للناس اسبوع ان هي تكرر البودي سكان 3 مرات عشان تتاكد فعلا لو في حاجه معينه وجعهم في جسمهم فيروحوا يعملوا عليها كشف. انا دلوقتي بقول ان احنا بدل ما نروح نجري ونعمل كشف، ممكن نلاقي ان الموضوع بسيط. انا وقتها مجرد ان انا ابتديت ادخل في نظام حياتي حركه شويه ازيد، ما كانتش رياضه خالص، كان مجرد ان انا بتحرك بس مشي، وحتى مشي مش منتظم، ومشي ما هواش كل يوم، ومشي كان حاجه بسيطه خالص. بس ابتديت اهتم بان انا ادخل الشوكولاته الغامقه والطماطم والبروكلي، شويه مكسرات كده. لقيت ان انا ايه ده، انا ما بقيتش بقعد على الكنبه بالشكل ده، انا بقيت قادره عندي مستوى طاقه احسن ومستوى يعني نشاط احسن. انا بقيت ممكن قادره اركز بعد الظهر اكتر. ابتدت بقى العجله تدور معايا في موضوع الصحه. فالفيديو دوت في 5 لصحتك انا بشارك معاكم الكويستشنير. انا هحط اللينك بتاع الكويستشنير، الاستقصاء يعني. الاستقصاء موجود منه بالعربي وموجود منه بالانجليزي، فاللي يحب فيكم ان هو يحله بايا كانت الطريقه. الاستقصاء له طريقه حل، كل جمله موجوده موجود جنبيها رقم، يا اما ان انا بدي لنفسي 3 لو الجمله دي تنطبق عليا تماما، يا اما بدي لنفسي 2 لو الجمله دي بتنطبق عليا جزئيا، او بدي لنفسي 1 لو الجمله دي بتنطبق عليا حاجه بسيطه، او 0 لو الجمله دي ما بتنطبقش عليا. بعد كده بعمل المجموع الكلي وبشوف هو دلوقتي هو مثلا في الاخر كل نوع من الاحماض بيقول مثلا لو انت اكتر من كده او لو انت اقل من كده يبقى انت عندك كذا. فانا بشوف كده، وبعدين هحط لكم صوره تحت الفيديو ده في التعليق. الصوره دي فيها الحلول بتاعه الحاجات، يعني لو انا لقيت عندي نقص في حمض مثلا الجابا محتاجه اعمل ايه، بعض المقترحات. لو انا عندي نقص في كذا اعمل ايه. فهحط لكم صوره كده، هي صوره واحده من صحابي يعني عاملاها بشكل يدوي، صوره بسيطه خالص، بس هحطها لكم فيها الحلول عشان اللي هيكون صعب عليه ان هو يدور على الحلول بتاعه الحاجه.
فنطلع النهارده من ايه؟ ان احنا نعمل الاستقصاء. بعض الجمل بيكون اقصى درجه فيها 2، فكل جمله مكتوبه نشوف بس هي مكتوبه كام، ولو هي كليا بتنطبق عليا ادي لنفسي درجه كامله، جزئيا ادي جزء من الدرجه، مفيش يبقى ادي لنفسي 6. النهارده هنعمل ايه عشان 5 لصحتك؟ ندخل على اللينك بتاع الاستقصاء، نجاوبه بالعربي او بالانجليزي، نبص في الصور اللي في الكومنت ونهتم بصحتنا. خلينا نقول ان انا مش محتاجه ان انا اكون زي اللي هيجري بمنتهى السرعه عشان يهتم بصحته. انا ممكن اعمل حاجه بسيطه جدا، ان انا امشي بخطوات بسيطه قوي قوي واهتم بصحتي. خلينا المره دي في 5 لصحتك نعمل بس الاستقصاء، ونبتدي نعمل لو لقينا عندنا نقص في حاجه من الاحماض او الهرمونات دي، نهتم بحاجه بسيطه قوي قوي منها. اشوفكم على خير في 5 لصحتك.